اولا الناس بتختلف او مش قادره تميز ما بين 4 مصطلحات احنا او 4 تخصصات: فيش بيولوجي، فيش بوبيوليشن دايناميك، فيش ستوك اسسمنت، فيشريز مانجمنت. للاسف الشديد الاربعه او ال4 تخصصات محدش قادر يستوعب ايه الفروق ما بينهم. فيش بيولوجي معناها ان اي عمليه حيويه جوه السمكه بتاكل، ده بيولوجي. السمكه بتتكاثر، ده بيولوجي. السمكه بتتحرك، ده بيولوجي. الماتيوريشن بتاعتها، ايوه الماتيوريشن، سبونينج، الكلام ده كله دي عمليات بيولوجيه جوه السمكه. تحديد العمر، السمكه بتكبر في العمر، ده بيولوجي. الداينامكس، البوبيوليشن داينامكس. البوبيوليشن داينامكس هي حركه السمكه او حركه العمليات البيولوجيه داخل السمكه. بمعنى انا بقول السمكه بتكبر في العمر فحصل نمو، معدل النمو ده حركه مع زمن او ريت مع زمن، ده دايناميك. التفاعل السمكه مع البيئه بتاعتها ده دايناميك. الريكروتمنت، حركه الريكروتمنت او اضافته للمصيد ده دايناميك. البيولوجي والدايناميك انا بعملهم او بدرسهم عشان اعمل ستوك اسسمنت. الستوك اسسمنت معناه ايه؟ ان انا بقيم المخزون اللي عندي او بقدر المخزون اللي عندي. يعني ايه بقدر المخزون اللي عندي؟ انا بستخدم البيانات اللي عندي ان انا اعرف عندي مخزون ايه في البحر، عدد السمك وكميه السمك اللي في البحر، مش اللي انا جبتها. ولما هعرف الكميه اللي في البحر هقدر احدد اجيب منها قد ايه. هو ده تقدير المخزون. البيولوجي يقدر الدايناميك، والدايناميك تعمل لي ستوك اسسمنت، الستوك اسسمنت اعمل منه مانجمنت. ده لازم يعمل داينامكس بعد البيولوجي، وبعدين لما اعمل دايناميك اعمل موديلنج واعمل ستوك اسسمنت، وبعدين ادي النصيحه العلميه بعد ال3 خطوات دول. ما اقدرش اكون انا مش بتاعت ستوك اسسمنت او مش عامله ستوك اسسمنت. ما حدش في مصر عامل ستوك اسسمنت، الا يعني الدراسات الاخيره يمكن بتاعتنا اللي بدانا نعمل ستوك اسسمنت صح. ما حدش في مصر، احنا كلنا بنوصل عند اليلد بالركروت وبنقف. اليلد بالركروت ما هوش تقييم مخزون سمكي. تقدير المخزون السمكي يعني بقول لك انا عندي ستوك قد ايه في البحر، عندي ريكروتمنت قد ايه كل سنه بيخش لي على المصيد، يبقى اقدر اخد من المصيد ده كاتش قد ايه كل سنه بحيث اضمن استدامته. احنا مين النهارده قال لي ان مثلا سمكه زي الحارق المخزون في البحر قد ايه؟ عملوا لي موديل اسمه يلد بالركروت. بناء عن ايه؟ ده حتى ما عملش بوتنسي، ما عملش خصوبه، ما عملش معدل خصوبه عشان يعمل لي الركروت قد ايه؟ فانا ازاي هقول ان انا هاخد قد كده منه؟ فدول ال4 مصطلحات في عالم المصايد اللي المفروض نميز ما بينهم ونعرف كل واحد من دول ممكن يعمل ايه. بتاع البيولوجي انا بالنسبه لي انا كبوبيوليشن دايناميك وستوك اسسمنت انا عايزه بتاع البيولوجي. ليه؟ هو انا بالضروره انا لازم اعرف البيولوجي بتاع السمكه، لكن بتاع البيولوجي مش بالضروره يعرف الدايناميك والستوك اسسمنت، لكن انا لازم اعرفهم عشان اكمل اعمل مانجمنت. فدول يعني في الاول تنويه عن المعنى او ال4 تخصصات بتوع المصايد. ايه هو تقدير المخزون السمكي؟ انا ليه بعمله؟ وهستخدمه في ايه بعد كده؟ هي دي المحاضره بتاعتنا دلوقتي. زي ما قلنا او عرفنا المخزون السمكي، ايه هو الستوك الاول؟ انا عندي بسمع كلام كتير، بسمع عن البوبيوليشن، بسمع عن السبيشيز، بسمع عن الستوك. ايه هو السبيشيز؟ ايه هو البوبيوليشن؟ ايه هو الستوك؟ السبيشيز طبعا كلنا مش هنختلف عليه. السبيشيز هو النوع بتاع السمك، موجود عندي، موجود في بحر مش عارفه الشمال، موجود في بحر الجنوب، موجود في المحيط الهندي، ده السبيشيز معروف. نيجي للبوبيوليشن. البوبيوليشن جزء من السبيشيز بس بيعيش له نفس الصفات الجينيه وبيعيش في نفس المنطقه الجغرافيه. معنى انه له نفس الصفات الجينيه يعني هو جاي من اب يعني نفس الاب ونفس الام ونفس الاباء، يبقى ده البوبيوليشن. ممكن يكون عندي بوبيوليشن يختلف لسمكه وتبقى نفس السمكه موجوده في ليبيا لكن بوبيوليشن مختلف. اكيد لما هعملها وراثيا هلاقيها مختلفه وراثيا عن السمكه اللي عندي، مع انهم هما الاثنين نفس السبيشيز. بقى ده بوبيوليشن وده بوبيوليشن، ده بوبيوليشن خاص بمصر او بمنطقه مصر، وده البوبيوليشن الخاص مثلا بمنطقه ليبيا وتونس والكلام ده كله. وبرده الناس بدات تحدد، لان قبل ما اعمل ستوك اسسمنت لازم احدد البوبيوليشن اللي انا هشتغل هاخد منه الستوك، لان الستوك سب
يونت من البوبوليشن، جزء من البوبوليشن. فلازم امشي التعريفات دي كلها واتاكد ان البوبوليشن ده واحد. يعني انا ما ينفعش هاجي اشتغل مثلا على سمكه عندي وما اتحرش الدقه ان انا مثلا ممكن يكون مركب جايه من ليبيا واخدتها في السوق. وبتحصل لان وارد جدا ان السمكه نفس السبيشيز ده اللي جاي لي من ليبيا يختلف كليا وراثيا، ولو اختلف وراثيا هيختلف في معدلات النمو، هيختلف في العمر، هيختلف في كل حاجه، في معدلات النفوق. يبقى انا الشغل اللي هعمله في الاخر هيطلع مش مظبوط. يبقى انا لازم اتحرى الدقه. برضه نرجع لموضوع السامبلنج دي مهمه جدا. لازم اتحرى الدقه ان نفس البوبوليشن اللي انا هشتغل عليه. خلاص البوبوليشن ده خاص بمصر سيزا. احنا معانا مشروع مشترك مع تونس في هذا الامر. بنشتغل على السوليا او اسماك الموسى، لان هم السوليا اكتشفوا ان هم عندهم بتعمل هايبردايزيشن زي كده. البولت تحط اي 2 نوع بولت في اي ميه يطلع لك نوع ثالث او رابع في الميه. فلقوا ان السوليا عملت نفس الموضوع ده عندهم، فبداوا يتحركوا. طب السوليا دي اساسها منين؟ جايه منين؟ رايحه فين؟ وهم ما كانش عندهم السوليا ايجيبتياكا. السوليا ايجيبتياكا دي اول ما ظهرت في مصر، فعايزين يعرفوا بقى ايه الصفات الوراثيه وجايه منين ورايحه منين. فكان يهمهم ان مصر تتشارك معاهم. وفعلا لما تواصلوا معانا خدنا المشروع بنعامل السمكه وراثيا، نشوف هل الستوك ده واحد ما بين مصر وتونس ولا مختلف لنفس النوع موجود هنا وهنا. وانا واثقه ان هيبقى في اختلاف في العوامل الوراثيه او في البصمه الجينيه للاثنين، هيبقى مختلفين لنفس النوع. فكده لما هاجي اشتغل ما اقدرش اقول لها سوليا اجيب واحده عينه مره من مراكب جايه من ليبيا، واجيب مره عينه جايه مش عارفه جايه منين. ما ينفعش. اللهم الا هو نفس الستوك او نفس البوبوليشن. دي نقطه مهمه جدا ان انا اعرف ان ده البوبوليشن اللي يخصني او يخص المنطقه بتاعتي اللي انا بشتغل عليها. الستوك بنقول ان هو سب يونت من البوبوليشن، بيعيش في نفس المنطقه الجغرافيه وله نفس الخصائص وله نفس معدلات النمو وله نفس معدلات النفوق. يبقى هو ده الستوك اللي انا هعمل له اسسمنت. هذا الستوك اللي له نفس الصفات ونفس المعاملات، لان هي اساس الموديل ايه؟ المعاملات دي اللي انا هعينها. فلو اختلفت نتيجتي. لكن لازم برضو اعرف ان ده الستوك واحد اللي انا هشتغل عليه. هنختار خلاص الستوك بتاعنا وعرفنا ان ده محتاج فعلا نعمل له اسسمنت وندرسه. خلاص ببدا اعمل ايه بقى؟ هبدا بقى اجمع العينه اللي انا محتاجاها. هبدا اجمع العينات زي ما قلنا، ونتحرى برضو المواصفات بتاعت العينه انها يكون عشوائيه، انها تكون كتيره ممثله للمصيد، وببدا احللها واخد منها اللي انا عايزاه. ممكن نشوف بوصل امتى للستوك اسسمنت. ان انا زي ما قلنا في المحاضره الاولانيه ان انا بحدد حاله المصيد. كمل الرسمه يا محمد. يمكن دي يعني الرسمه بتبين لي الخمس حالات بتوع المصيد. لو انا ما عنديش فيشنج ايفورت خالص في المنطقه يبقى ما عنديش كاتش، يبقى المنطقه دي غير مستغله تماما، فيرجن انكسبلويتد. هبدا خلاص عرفت ان المنطقه فيها سمك، هبدا بقى استغل، هحط جهد صيد. هيبدا يبقى عندي انتاج. طول ما جهد الصيد اقل من الطاقه الانتاجيه بتاعت النوع، هبقى انا في المنطقه اللي هي الاندر اكسبلويتيشن. بعد كده بخش على التنميه بقى، بيزيد معايا الكاتش وانا بزود ايفورت وبيزيد معايا الكاتش لحد ما اوصل عند مرحله خلاص وصلت للطب او لاقصى انتاج من المنطقه ديت. لو زودت بعدها الايفورت لازم الانتاج يقل. ده تعريف الستوك اللي اتكلمنا عنه. ماشي. ايه هو الفيش ستوك اسسمنت؟ هي موديل احصائيه او موديل رياضيه. هي مش يعني انا بستخدم فيها البيانات البيولوجيه عشان اطبقها. الموديل دي طبعا اللي انا ولدت اخترعناها. طبعا في علماء سابقين ان احنا ما زلنا بنستخدم الموديلز دي، يمكن بداوا من سنه 28 او 27 او ايوه، وبعدين مرورا بقى بتومسون وجاكسون ايوه، وبعدين وراها برتلان. في يعني موديلز كتيره جدا وبفيرتون وهولد. الموديل دي كلها رياضيه، يعني يمكن برتلان فيها ده الالماني اللي احنا لحد النهارده بنستخدم المعادله بتاعته من 38 رياضه. بس هو الرياضه خدها من الناحيه البيولوجيه وطوع الرياضه انها تخدم البيولوجي وتطلع لي حاجه نتيجه في الاخر. فالموديل دي محتاجه فعلا بيولوجي ومحتاجه داينامكس عشان انا اشغلها.
برضه المعلومه اللي كنا بنقولها ان الفيش ستوك اسسمنت ما هوش الفيشرز مانجمنت. هو بيقول لي ازاي اعمل مانجمنت، لكن ما هوش الفيشرز مانجمنت. مانجمنت حاجه ثانيه خالص. المانجمنت ان انا بحط ريفرنس بوينت بقول انا لو عملت كده هوصل لكده. ايه الوسيله ان انا عملت كده او وصلت للنتيجه دي؟ هو الستوك اسسمنت، لكن ما هوش الفيشرز مانجمنت. هو جزء من الفيشرز مانجمنت. وبرضه ما بيقوليش كل حاجه، لان الستوك اسسمنت انا خدت السمكه، ما خدتش لا العوامل بقى الاجتماعيه ولا الاقتصاديه ولا المؤثره برضه على المجتمع الصيادين والكلام ده كله، او المؤثره على الحرفه نفسها. ما خدتش الفيشن كحرفه ازاي تاثر على السمكه والسمكه تاثر عليها. انا خدت برضه الستوك، فبرضه هو جزء من القصه. عشان كده هنرجع تاني للايكو سيستم ابروتش في المانجمنت. هاخد ستوك اسسمنت مع الايكو سيستم واعمل مانجمنت بلان. ده الماكسيمم سستينابل. احنا زي ما قلنا احنا عندي مصيد وبدات اصطاد في المصيد، يبدا الانتاج يزيد مع جهد الصيد. جهد الصيد دوت عندي التكلفه بتاعت الانتاج، لان دي الفلوس اللي مدفوعه عشان اجيب الانتاج. وعندي المنتج اللي هو الفلوس اللي راجعه لي او اللي هاخدها من المصيد. يبقى عندي البروفيت وعندي الكوست. انا كل بحط فلوس بتجيلي فلوس، بفضل احط فلوس وتجيلي فلوس. الناس فوجئوا ان هم بعد ما فتره يحطوا فلوس ما تجيش، ما ترجعش، ما فيش انتاج. بداوا يصوتوا يا جماعه الانتاج بيقل، مع ان احنا عمالين نحط تكلفه نحط فلوس. طب ما هو انت عشان انت بتصيد حفظت انت كده ايوه انت بتصيد بالبركه. يعني انت مش يعني كل مسطح مائي فعلا طاقته الانتاجيه. انا ما ينفعش مسطح مائي في 1000 سمكه عايز اجيب منه 2000 سمكه، هجيب منه 2000 سمكه ازاي؟ بس برضه نوضح لهم يعني ايه ماكسيمم سستينبل يلد، اللي مش كل الناس متخصصه. يعني الماكسيمم سستينبل يلد هنا معناه الحد الاقصى المستدام. الحد الاقصى المستدام، اقصى انتاج اقدر اوصل له من المصيد ده يديني حد بعديه يبقى اوفر كاتش، قبليه يبقى المصيد غير مستغل. كل ما يعني اقف عند الحد ده، طول ما الانتاج في البحيره او في المصيد بالشكل ده، تبقى انا اقف عند عدد مراكب الصيد بالشكل ده، والانتاج يديني كل سنه الانتاج ده. اكتر من كده يبقى اوفر كاتش، اقل من كده يبقى المصيد غير مستغل. قديما قالوا الكلام ده. كان حد مثلا يقول من 20 سنه 30 سنه يقول لك ان دي التارجت بتاعي، الام اس واي ده التارجت بتاعي. انا عايزه اوصل من اي مصيد للام اس واي، ماكسيمم سستينابل يلد. الناس بعد شويه لقوا لما برضه بداوا ياخدوا الماكسيمم سستينابل يلد بيحصل كولابس للستوكس. بداوا يشوفوا ايه السبب. لقوا ان في دايما في عندك ايرور في الحسابات، انت غفلت الايرور الشخصي بتاع الحسابات. لو احنا عملنا هنا كده من الماكسيمم سستينابل يلد ده اعتمادا على ايه؟ على البيانات اللي انا جمعتها. مش كل بياناتي مظبوطه، في ايرور شخصي، فوارد ان يكون الام اس واي كهنا او بالنقص تبع الايرور اللي انا عملته. غير حاجه كمان، انا لما باخد الام اس واي اعتمدت على انتاجيه الستوك بغض النظر عن العوامل البيئيه اللي كانت موجوده. افرضوا لا قدر الله حصلت كارثه بيئيه، انا ما زدتش عندي يعني اي ستوك او ضمان. ايوه انا خدت هنا في ريسك ان انا اخد الام اس واي مع اي مشكله بيئيه، مع اي خطا في البيانات، احتمال تكون الام اس واي اصلا كانت بقت انا باخد الاعلى او الاقل، دمرت برضه الستوك اللي عندي. فالناس قالت ايه بعد كده؟ قال لك لا احنا الام اس واي دي هنسميها قيمه حديه، ليميت ريفرنس بوينت، ما اخدهاش، دي مش تارجت للمانجمنت. وانا بقى هخش بقى من هنا على المانجمنت. قال لك دي قيمه حديه، الحديه دي ما تلزمنيش لان الحديه دي قد تكون خاطئه وقد تعرض لي الستوكس اللي عندي لخطر الانهيار. نعمل ايه؟ قال لك بقى ناس بقى افترضت نسب من الام اس واي والاف ام اس واي. هو قال لك الام اس واي لو انا نزلت كده، ما هو هنا الايفورت اللي عندي من اليد او الكاتش، هو هنا المفروض لو انا هاخد الام اس واي بشوف مقابل ليه ايفورت قد ايه، وهو ده اللي المفروض يبقى في النصيب، ما زودش عنه حتى قيد انمله زي ما بيقولوا. لكن زي ما اتفقنا احنا قلنا دي قيمه حديه فيها مخاطره كبيره على المخازن السمكيه بتاعتي، فببدا اخد نسبه منها. ناس بتاخد التلتين،
ناس تاخد مثلا 70%، ناس تاخد 60%، ناس تاخد 40%. لو هو عنده مثلا وفره في المصيد او كده، ليه؟ هو لو خد هنا هنقول 60%، هو قلل تكلفه الانتاج وفي نفس الوقت عمل عنده رصيد. يعني كل سنه عن السنه اللي قبليها بيضيف لمصيده اكتر. مستوعبينها النقطه دي؟ يعني انا الجزء ده وفرته كمان فوق الستوك بتاعي الاصلي. يعني زي ده الستوك بتاعته ادارته الانتاجيه هنا، فلو كل سنه بضيف عليه الحته دي، كل سنه بضيف عليه الحته دي، فبقى عندي وفر. لسنه من السنين حصل تلوث، مصيبه تلوث، وقع تسرب بترولي، حصل اي حاجه في البحر واتدمرت يبقى انا عندي ستوك. حتى لو جزء منه مات فانا عندي خلاص راس المال بتاعي موجود، راس مالي انا محافظه عليه. هو ده الفالويشن داينامكس. انا عندي ستوك، في اضافات بتيجي على الستوك وفي فقد من الستوك. الستوك اللي عندي ايه اللي بيضيف له؟ الريكروتمنت يعني يمكن في العربي اللي هو الامدادات او الجيل الجديد، اللي هو اللي فاضل بعد ما الاكس فاسد والفأس عمل الجنفنايل والاربيو والفراش، بعد المورتاليتي كلها اللي اتعرض لها ده اللي دخل بقى المصيد هو ده الريكروتمنت. وعندي الجروس، السمكه طول ما هي عايشه بتنمو، بيزيد وزنها وبيزيد طولها، يبقى دي اضافه للستوك، بيزيد وزنه، لان انا الستوك او اليلد عندي بيبقى ويت مش بيبقى عدد. فكل ما الوزن بيزيد بتاع السمكه وبتنمو خلاص السمكه في اضافه للستوك. الاميجريشن لو جالي مثلا من حته ثانيه مصيد او جزء من السبيشيز ده او الستوك ده جالي من مكان ثاني ودخل على الستوك اللي عنده وعاش معاه واتالف معاه وعاش معاه، دي اضافه للمصيد. مقابل ليه على طول عمليات فقد. ايه الفقد اللي عندي من المصيد؟ الفيشنج مورتاليتي اللي هي الفيشنج ريليتد على طول الفيشنج ايفورت. عندي الناتشرال مورتاليتي اللي هي اي عوامل طبيعيه في البيئه بتؤدي للموت. والاميجريشن برضه يحصل اي قلق للستوك ده ويبدا يسيب لي المكان ويرحل عنه. دي الثلاث مراحل بتوع الاسسمنت. انا الاول بعين البايوماس، الكتله الحيويه في الميه، فبعرف كتله الستوك ده قد ايه. بعد كده بعرف الريكروتمنت برضه قد ايه. بعد كده الستوك سايز بقى اللي هو في الفيشر ستيت اللي انا هاخد منه قد ايه. وبعد كده بحدد الكاتش عندي يبقى قد ايه. في نوعين من المودلز بنطبقهم عشان نعمل ستوك اسسمنت، زي ما قلنا السيربرس برودكشن موديل او نماذج فائض الانتاج، وده ترجمتها بالعربي نماذج فائض الانتاج. ودي زي ما قلت برضو الصبح ان بنسميها ان هي الموديل البلاك بوكس اللي هي الصندوق المغلق او الصندوق الاسود. ليه؟ اعتبرت ان العامل الوحيد المؤثر على الستوك اللي عندي هو الفيشنج ايفورت. طبعا خطا، بس هو الناس لجأت للموضوع ده ليه؟ قال لك في حاله نقص البيانات وفي حاله ان انا مش قادر اجيب عينه ومش عندي البيولوجيكال بارامتر بتاعت الستوك ده، طب اعمل ايه؟ ماشي يا سيدي، لو عندك بيانات انتاج وجهد صيد ماشي نعمل بيهم سيربرس برودكشن موديل. السيربرس برودكشن موديل هو الكلمه ده بتاع السيربرس برودكشن موديل. انا بعمل ايفورت ويلد وبرسم بعمل علاقه ما بين الايفورت والكاتش بير يونت ايفورت. الكاتش بير يونت ايفورت دي الوفره النسبيه بتاعه الستوك اللي عندي. بشوف انا كل وحده جهد صيد جابت لي قد ايه انتاج، فدي وفره نسبيه، وهي دي اللي بقيس عليها طبيعه المكان. لو البيانات صح زي ما رجعنا قلنا، لو البيانات صحيحه هعرف المكان ده. لو انا عندي مثلا 50 مركب بيجيبوا 1000 طن من المكان، مركب كل وحده صيد جابت قد ايه؟ يبقى ال1000 على 50 كل مركب جابت كام؟ 1000 على 50. لو ال50 مركب بقى جابوا 500. بس في حاجه ثانيه برضه لازم نوحد جهد الصيد، لان في مراكب بتجيب محصول اكبر من مراكب ثانيه، فلازم نوحد الحرفه قبل ما نحسب الكاتش بير يونت ايفورت. لو عندك، ما احنا هنتكلم عن الستاندردايزيشن اوف فيشنج ايفورت لما نيجي نعمل السيرفيس برودكشن موديل، لان دي في حاله لو المراكب مختلفه السعه ومختلفه الهورس باور ومختلفه المواصفات، لان مش كل مركب هتقدر تجيب نفس الكميه او توصل لنفس المكان. فبعاين حاجه اسمها المعاينه. المركب الكبيره بتجيب قد كده، يبقى الصغيره من الكبيره قد ايه، وبعدين بحسب جهد الصيد في الاخر.
احنا عامه في مصر يعني نادر لما بنلجا للسيرفيس برودكشن موديل، لان زي ما احنا قلنا احنا عندنا شك في بيانات الاحصاء. فانا يعني حتى لو عملت سيرفيس برودكشن موديل انا محتاجه ااكده بالاناليتيكال موديل، يبقى لازم اجيب حتى ولو عينه او عينتين من المخزون الموجوده بالحرفه دي واعمل لها بيولوجي واعمل لها داينامكس. لكن انا بقول في حاله ان انا ما عنديش ومحتاجه دلوقتي هو ده اقول يعني المصيد ده رف كده استيميشن او رف ايفالويشن للمصيد، اروح جايبه بيانات الكاتش والايفورت واحسب الكاتش باليونت ايفورت واروح بقى عامله السيرفيس برودكشن اقول يا جماعه ده الام اس واي عند كذا ولازم اقلل الايفورت لكذا او لازم ازود الايفورت لكذا. بس يا جماعه اروح عامله بقى هنا ايه، لكن ما تاخدش اي قرار الا اديني فرصه بقى سنه اعمل اناليتيكال موديل. ان السيرفيس انا اديتك حاجه كده ايوه رفلي مش ما هيش اكيده، لكن انت لو بياناتك كانت صحيحه انا كنت هديك حاجه اكيده. وفي حاجه ثانيه برضه احيانا الزياده دي بتكون غير اقتصاديه، يعني ممكن تديني على الورق ان انا لو زودت عدد وحدات الصيد هيديني انتاج اعلى، بس هنشوف ان التكلفه بتاعت ال 2 طن الزياده بتوعك دول هتكون تكلفتهم اعلى، يبقى لا نفضل زي ما احنا على الماكسيمم سستينبل على وهنتكلم على الماكسيمم الام اي واي الماكسيمم ايكونوميك ييلد. السورس اوف داتا اللي قبل دي اهي الفيشر سكتش السمك بيقول لك ايه البروبلم اللي فيها. زي ما احنا قلنا البايس اللي هو في جمع البيانات ان هي لو ما تكونش ممثله للمصيد، لان هي لو مش ممثله للمصيد هتديني نتيجه خاطئه. دي حاجه. تاني حاجه الاندبندنت سيرفي. السيرفي زي ما احنا قلنا ليها برضو مميزات ولها عيوب. مميزاتها ان هي تعمل لي البايوماس، عيوبها ان هي مش سيلكتيف، السامبل فيها سيلكتيف. الماركت سامبلنج تسد، بس برضو لو انت ضامن ان اللي في الماركت اولا زي ما قلنا نفس الستوك ونفس المنطقه وعينه عشوائيه ما هيش مفروضه، برضو بتروح تجيب كميه على بعضها بيسموها بلد شروه. ايوه تجيب شروه. ازاي تفهم ان الداتا بتاعتك صح ولا غلط؟ اي رقم في ناس كده تروح شغاله وزي الارقام اللي تطلع معاها تروح لازقاها في الورقه ودي يا عم وطلعنا نتائج وطلعنا ادفايس وطلعنا ديسيشنز وحاجات كده وبتاع. انا عايزه اقول ان كل رقم بيطلع له دلاله وشكل الرقم نفسه يقول لك انت بتشتغل صح ولا غلط، العينه بتاعتك صح ولا غلط. فلازم تكون فاهم النقطه دي كويس جدا، لان دي يعني دي سمكه حاجه عايشه يعني حاجه حيه، فالعوامل دي كلها حاجات مرتبطه ببعضها ما ينفعش اقول رقم مثلا بالشكل ده للنوع ده. يعني انا لو عارفه مثلا ان سمك هديكم مثال الجمبري ده معروف ان هو شورت لايف سبان، يعني ما بيعيش اكتر من 2 سنين في الميه. معروف ان اي كائن فتره العمر بتاعته قصيره الجروث ريت بتاعته بتبقى عاليه. ما ينفعش يبقى عندي جمبري شغال عليه ويطلع لي الكي ده اللي هي معامل الجروث او الجروث ريت بتاعته وتطلع لي قليل. في ناس تعملها وتكمل طبعا لانه بيبقوا شغالين بالليس فريكونسي، والليس فريكونسي ده حاجه يعني كده بالتخمين، ويكمل ويطلع نتائج ويدي النتائج والناس تسمع له وتسقف له. لا يا جماعه، انا لما ببص على الكيل ولقيتها بالشكل ده انا عندي حاجه غلط. برجع لحساباتي من اول وجديد، يا اما عندي الايرور في السامبلنج، يا اما الايرور في حساباتي، يا اما لازم يكون في ايرور، فما اقدرش اكمل على الكيل بالمنظر ده. ال انفينيتي او بالعربي اللي هي الطول النظري، اقصى طول نظري بتصل بيه السمكه لو انا ما اصطدتهاش. يعني السمكه دي انا لو سبتها في الميه هتموت طبيعي امتى وهي طولها كام؟ هو ده اللي انفينيتي. ناس تبقى اقصى طول عندها مثلا 20 سم تطلع لي ال انفينيتي 18 سم وتشتغل وتكمل. ازاي يكون ال انفينيتي اقل من ال ماكسيمم عندك؟ اذا كان هو تعرفها بيقول لك انت ما اصطدتهاش وفضلت في الميه لحد ما ماتت طبيعي بقى ده طولها. يعني لازم يكون اعلى من ال ماكسيمم. ازاي تكمل على كده وشغل ويمشي والناس تترقى والناس حلوه وجميله والنصايح بتاعتهم جميله وبتتاخد بيها. فلازم انا ابص على الارقام دي، كل رقم له دلاله والرقم ده مرتبط باللي وراه واللي وراه مرتبط باللي وراه لحد دي سلسله ماسكه في بعضها لحد ما بوصل للنصيحه في الاخر او للمانجمنت بتاعي في الاخر. فدي مهمه جدا الاكيورسي في الداتا وفي الارقام اللي انا بطلعها، لان هي موديل رياضيه وكله، بس انا اللي بغذيها.
انا اللي بغذي الموديل. ان غذيته غلط هيطلع غلط، ان غذيته صح هتبقى صح. برضه احنا اتكلمنا عن السلكتيف، ما تبقاش طبعا الداتا بتاعت السلكتيف ما اروحش انقي حجم عن حجم والكلام ده كله، ولا الخطا الشخصي زي ما احنا قلنا دايما احنا بندي لنفسنا رينج. يعني انا لما بوصل في الاخر للنتيجه ما بقولش بالظبط اعمل كذا، بقول له من كذا لكذا قلل، من كذا لكذا زود كده. ليه؟ بدي لنفسي فرصه ان انا لو عندي ايرور شخصي يعني ما قدرتش يعني ده خلاص، يعني ده بيز في البيانات بقى يعني مش بايدي، يبقى انا في الرينج الصح او ماشيه صح. زي ما قلنا ده الستوك اسمه عندي انبوت وبروسيس واوتبوت. الانبوت طبعا زي ما احنا قلنا البيولوجيكال داتا، البروشن دايناميك اللي انا حسبته الداتا بدخلها في البروسيس اللي هو الموديل، والموديل بيديني اوبزرفيشن او بيديني ريزلت في الاخر، هي دي اللي ببني عليها المانجمنت بلان بتاعتي. برضه هنا دي الحاجات اللي انا محتاجاها. طبعا الفولفرتلات دي هنتكلم عليها بالتفصيل بعد كده، المورتاليتي برضه هنتكلم عليها بالتفصيل بعد كده. عندنا بعد كده طبعا المورتاليتي يبقى نوعها الناتشر والتوتال والفيشنج هنتكلم عليها بالتفصيل بعد كده. ايه اللي باخده بقى من الستوك اسسمنت؟ ان انا بقدر اعمل تنبؤ في المصير بتاعي بالانتاج بتاعي لمده من السنين الجايه قدام، وبقدر ادي سيناريوهات للفيشنج ايفورت وسيناريوهات لطبيعه البيئه اللي عايش فيها الستوك ده، واقول تحت الظروف دي ممكن الستوك ده يبقى شكله كده، ولو انا عملت كده هيبقى الستوك ده هيزيد لي كذا، لو انا طبقت الحاجه الفلانيه يبقى في بقى سيناريوهات عندي، وبنشوف انسب سيناريو ممكن تطبيقه في المكان او السهل بالنسبه لنا او اللي نقدر نطبقه. لو انا عايزه مثلا اقلل فيشنج ايفورت، يا ترى ايه انسب طريقه؟ انا هبص بقى للبعد الاجتماعي في المجتمع بتاعي. معنى كده ان كل اريا ليها مانجمنت مختلف عن الاريا الثانيه. يعني اللي ما يمشيش، مش اللي يمشي معايا في البحر الاحمر عامله في المتوسط، واللي ما يمشيش هيرازر البحر. بالتاكيد بالظبط، بالتاكيد بالتاكيد. وبتعمل ستوك اسسمنت على فكره لكل ستوك لوحده الاول، حتى في المالتي سبيشيز فيشن، وبعد كده بتحط الستوكس دي قدامك كده وتشوف اولوياتك ايه وانا اكتر سنه اقتصاديه للمصيد، وبتختار مين تمشي معاه الاول. ما انت ممكن تطبق كذا خطه، تغير خطتك من سنه لسنه، ما انت هتشوف ايه الانسب. افرض انت عندك 2 ستوك او 3 ستوك دول يعني بريورتي بالنسبه لك في المصيد ده، في حرفه من الحرف. طب ده مختلف عن ده، ده مختلف عن ده، انا عايزه اطبق ده حاجه غير ده غير ده، طب اعمل ايه؟ هتبدا برضه تفكر يا ترى اشوف مين اول واحد فيهم اللي حالته متدهوره قوي هبدا بيه. السنه دي مثلا تبقى للمخزون ده، السنه اللي وراها اطبق. لا، الخطه المانجمنت متغيره، ما هيش خطه ثابته. يعني انا ممكن يكون عندي هدف جول بعيد، انا عايزه مثلا المصيد ده اوصل بانتاجه زي ما احنا بنقول كده الثروه السمكيه، عايزين نوصل بالانتاج بتاعنا ل 2 مليون طن. ماشي، ممكن اعمل 2 مليون طن بعد 10 سنين. اوصل ل 2 مليون طن ازاي؟ انا اول سنه دي هوصل مثلا لمليون، اللي وراها مليون وربع، هوصل بقى للمليون ازاي، والمليون وربع السنه الثانيه وراها ازاي. ممكن اغير انا من سنه لسنه، ويبقى عندي فولوينج اب للخطه. ما هي الخطه انا مش بحطها على ورقه واسلمها للناس وبدي قرار النهارده واسيبه، لا، ده انا بتبع القرار، وهل القرار ده اداني نتيجه ولا لا؟ ما انا يمكن عندي حاجه برضو عايزه اعاده النظر فيها، فبتبع الخطه بتاعتي. وفي انديكيتور، بتبع الانديكيتور لكل خطه. انا حطيت الخطه مثلا للبحر الاحمر السنه دي، وقلت السنه الجايه المتوقع من الخطه دي ان انا هخلي الانتاج بتاعي مثلا 10% زياده، في 10% زياده، وجيت انا بعد سنه ما حققتش ال 10%، يبقى في حاجه ارجع لخطتي. طب انا كنت عملت النقطه دي وعملت النقطه دي وعملت، وايه الانديكيتورز اللي عندي؟ ما انا بدرس بقى، انا ماشيه بدرس وبتابع. لا، ده في النقطه دي انا ما عملتش حسابها، وهي دي بقى اللي عملت معايا الفرق ده. بعدل من خطتي، بعدل، لكن الهدف الرئيسي قدامي، الهدف ما اتغيرش، لكن انا بعدل من الخطه اللي هي التنفيذيه دي اللي انا بنفذها مع الوقت عشان نحقق الهدف الثابت.